Salam alaikum, Farouk, informaticien. Donc le tutoriel précédent, pardon, on a vu le gabarit d'un CV sur PowerPoint 2013. Donc on va continuer le gabarit تاعنا في le deuxième tutoriel où on ajoute le contenu nécessaire pour notre CV. À la fin, on va l'exporter en format PDF. Donc ما تنساوش t'abonner ou cliquer j'aime اللي عجبتكم la vidéo. On va pas s'attarder directement نوريكم واش درت في هذا le tutorial. هنايا رحت création, j'ai ajouté les formes هذوما اللي راهم تشوفوا فيهم لهنايا. Bien sûr zoomer. Faut pas oublier la bonne habitude de zoomer les objets تاعنا. Voilà. زدت les objets هذوما سهلين. Création. J'ai pris une forme هكذايا. clic droit نحيت لها الكونتور كما كنا نديرو مع الاول. remplissage عطينا لها du gris. clic droit modifier les points. طلعت لي هادو لي بوين لهنايا هذا مكان ومن بعد كنترول سي كنترول في ولا كنترول دي وندوبليكي هذا مكان ونستفهم لهنايا. انا راني درتها. كاينه حاجه بغيت نوريها لكم معلومه لي هاد لي فورم اللي جبتهم من الانترنت باوربوينت ما ينجمش يكولوريهم بور لي باش دير لهم كولور. فوالا شو كي دير رومبليساج تحب تبدلها للبلو الا يتبدل سي لاغير بلان. دونك باش تبدل لا كولور هنايا ها وصلت عفسه نروحو روتاسيون نحطو الاوتر اوبسيون في لي في لهنايا ونحيو في لا ترونسبارونس يا نزيدو لا ترونسبارونس يا نقصو. واللي يعرف العفسه كيفاش غير يورينا خاطر هنايا لهنايا مانيش شايف كومون موديفي لي كولور تاع انكور اترونجي خاطر جبتهم من انترنت. راح نصيبوهم تيليشارجابل في لا ديسكريبسيون تاع لا بروميير و لا دوزيام فيديو. جبتهم من انترنت دي زيكون هاي ليك sont pas propres à PowerPoint. هكذا تيشارجيتهم ودرتهم لهنايا suivant tutoriel اللي شفتو précédemment en anglais مولاهم دار هكذايا. Là je ne fais que reproduire le tutoriel باللغة العربية تاعنا. دونك كما قلت نكمل في الرومبليساج تاعنا تاع لو سي في. هاي ليك عندي دو لا ماتيير بروميير راهي ليك لهنايا نحكمها وحاجة سهلة ماهيش كومبليكي يعني تنجم بالعقل هكذا قاعد تخدمها سون بروبليم. هاي ليك حنا جوست باش نورو بلي يا ودي لوتي باوربوينت pour créer des CV هنا ليا سي لو بلو سامبل. هاي ليك باغ اكزومبل عندنا لو كونتاكت ان دو تروك هدايا سونتر دانتيري عامليك تنجم نديرهم هكذا لهنايا سون زيزيتي. هاي ليك شوفو راه درس عيني ميزاني ونحطها لهنايا نافونسي شويه لهنا ولا بزاف هكذايا هكذا ولا نجبد الفورم تاعي هادية شويه هكذايا. هاي ليك هكذايا. دونك هذا هو لو سي في تاعي و بوغ بون نتوما تنجمو تكملوا واحد ياخذ وقتو في السي في تاعو. هاي ليك حاجه مهمه تبريزونطي بها لي زونتربريز. برك انا وريت لكم لوتي باوربوينت فريمون اكسيبسيونيل تخدم لي سي في فاسيلون في باوربوينت و تكسبورتيه فورما بي دي اف. هاي ليك ديريكتومون قول لك وين تحب تحطو قول فوق لو بيرو تاعي بوبليي. هاي ليك j'ai fait déjà un test publié sans problème. هاوليك hop clic droit هاوليك السي في تاعي فورما بي دي اف. هاوليك تري بيان. و لو بوا تاعو حاجه مهمه تاني البوا باش الانسان كي يبعثو فيه 202 كيلو بايت. هاي ليك حاجه خفيفه فيه والو 202 كيلو بايت. وينجم لو كان نبداو نحوسو في لي زوبسيون نزيدو نصغروه اكثر. هاي ليك دونك لو بروشين توتوريال ان شاء الله اون فا كريي اون باج ويب نحطو فيها لو سي في تاعنا هدايا
ونحطو كومونيكون سما نصغروه هكذايا، صغروه بونس نشوف نعطيكم ليدي. نروحو لهنايا هكذايا، نصغروه هكذايا، نحطوه ونكتبو قدامو انتروداكسيون اللي مكتوبه هنا، نحطوها في باج ويب بورتفوليو كامل، نديروها منيو كدا كليكابل، الانسان ينجم ينافيغي في البورتفوليو كدا. ومن بعد بي اون فا ليبرجي هاد لاباج ويب هادي تاعنا نيبرجيوها كوم ان بورتفوليو. هايليك نشوفو ان هيبرجمون غراتوي. نروحو بالعقل ونبداو من التكست اديتور تاعنا، ميم اللي عمرو ما دار لا بروغراماسيون HTML CSS. رانا رايحين في لابروشين فيديو نبداو من نوت باد، من هدايا، من هذا اكزاكتومون اون فا كومونسي ا تابي دو كود لهنايا. نديرو ل HTML هايليك ونديرو لو CSS هايليك دو جافا سكريبت هايليك سكريبت هايليك لي 3 لونغاج رايح نخدمو بيهم. دونك واش نقول لكم جماعه، السلام عليكم وعلى بروشين فوا ان شاء الله.